لداخل، شوفوا الماء لداخل كيش راهو. وهاهم انا صغير والله ما يحبوا يحشموا، ما يحبوا يجوا لينا. طول. إيه، تشنقا هاك خويا، هاك هدر خويا هدر. ادخل عندي هنا تعمر بزاف اخي، خو شويه. عيطنا les gendarmes قال لك دير live. ستار، شوفوا شوفوا يا خويا، ربي ستار برك. ايوا كاميري غير كاميري كاع انا كاميري. او الموتور نحيناه لهم هكذاك ما حبوش يجوا لينا، mais bon. اخوتي حراقهم خارجين من كريستال. ها دابا جوج بوطيات، جوج بوطيات، اربعه. شوف يا ربي يساعدك. 50 بوطي خرجت من وهران السمانة اللي فاتت، بالحساب 50 بوطي خرجت من وهران من عيون الترك، من البلاصة تاع كافالكون. في كافالكون خرجت 50 بوطي حبيبي، 50 بوطي. على بالك شي 50 بوطي؟ 50 بوطي يعني البوطي يعني الواحد، وماشي حتى سريعة، بوطي normal، الواحد يهز 13 عبد، واحسب نتايا قداش. ومازال مازال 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 راهم خارجين. احسب معايا تشوف، عندك 50 بوطي في 3 ايام اللي فاتوا هادو، دارت الكارما خرجوا من وهران يا 50 بوطي. ايه حبيبي. السلام عليكم. كاين حاجه راني vraiment مانيش مأمن عقلي اخوتي، la jeunesse كاع فحتو كاع حرقوا شا ولا هذا خويا. بلاد بروحي انا باقي مخلوع، حومه اللي نروح لها. قول لك البارح مع قلعوا كاينه من وهران خرجوا واحد 50 بوطي، شا ولا هذا خويا؟ شا راه كاين خويا؟ راني باغي نستفسر شا كاين. ابي تقعدوا وحدكم كليتوها الرباني. كنا نهضروا على الناس ما تحرقوش تاع الشعب، la jeunesse كاع راحوا ولد عم. شا كاين شا كاين؟ بغينا نعرف شا كاين بزاف اخويا. ولد عمي مشاريع الدولة اخويا، دير لهم حاجة حل، خليتهم يوصلوا كيما هكا، نتوما سبابهم وربي يخلص فيكم ان شاء الله.